انت اسمك ايه؟ رافي. رافي، عندك كام سنه؟ 9. رافي، اكتر حاجه بتحب تعملها لما بتبقى جعان قوي؟ اطبخ. اطبخ؟ انت بتطبخ؟ بس بعمل اندومي بس. الاندومي اللي هي يعني اي حاجه فوق ال5 جنيه مش هتقدر، لا، ممكن يعني البادجت هتبوظ مننا. طيب ماما بتخليك تخش المطبخ تطبخ معاها؟ طبخت ايه مع ماما قبل كده؟ مكرونه. مكرونه. بتروح مدرسه؟ طبعا. تتعلم؟ كويس. في سنه كام؟ انا 3. سنه ثالثه. اكتر واحد صاحبك مين؟ واحد صاحبي اسمه عمر. انت بتسمع كلام ماما؟ مش قوي بصراحه. في اللي انت عايزه، صح؟ ايه اكتر حاجه مش بتسمع فيها كلام ماما؟ المذاكره. مش بتذاكر يعني بذاكر بس بالعافيه شويه. يعني انت دلوقتي هربان من ماما وجاي تصور، كان المفروض تذاكر صح؟ اسالك سؤال، ها. عايزين صراحه، انت ممكن تكسب معانا الجايزه. انت عارف ايه الجايزه؟ لا. انا مش عارفها بس هنشوف. بص، لما ماما بتقول لك حاجه مش عاجباك بتقول لها حاضر ما بتعملش، ولا بتقول لها حاضر وبتعمل، ولا ما بتقولش حاضر اصلا؟ انا بقول لها حاضر وبروح استخبى عند جده. فين جده؟ قدامنا. طب وجده بقى بيعمل ايه لما انت بتهرب؟ مش بيعمل حاجه، هو بيدخلني ويلا خش عادي. ستر وغطا. برضه الرجاله برضه خلي بالك في ما بيننا ايه زي كده يعني. ها طيب انت ما مش بتحب تذاكر، بتضطر تذاكر ولا بتغش في الامتحان؟ لا بص، هو انا في الامتحانات من غير غش بصراحه، يعني بجرب افتكر، بس في البيت يعني المذاكره مش قد كده، يعني محتاجه اذاكر كذا مره عشان احفظ كلمتين. هتمشي معاك على فكره، الناس اللي بتمشي بالاتيتيود ده بتوصل. طيب انت نفسك تبقى ايه لما تكبر؟ عازف درامز. عازف درامز؟ انت عارف ان انا بعزف درامز بجد؟ انت دلوقتي دخلت انترفيو ماشي، وفي الانترفيو سالوك انت كنت بتاخد مرتب كام في الشغلانه اللي قبليها، هتقول ايه؟ مش هينفع اقول. ليه بقى؟ عشان دي شغل انا مش شغلهم. برافو عليك، سلم عليا. انت على فكره انت مش 9 سنين، انت اجابات دي مش 9 سنين. بتسمع كلام بابا ولا ماما اكتر؟ بميل لبابا اكتر. بتميل لبابا اكتر، بتميل عليه اكتر. عايز مثلا 10 جنيه بتاع تروح مايل على بابا، بابا بيوافق اسرع؟ بابا بيوافق اسرع. انت قريب لبابا اكتر ولا ماما؟ هي ماما في المواقف الصعبه الحرجة. بس بابا عادي، يعني بابا في باقي المواقف. لا اشرح لي، اديني مثال. ماما مثلا لو اتخبطت في رجلي او بتاع بقول لماما، بابا ما يعرفش. بابا لو انت مثلا ما كنت سايق العربيه وعملت حادثه مثلا، لو انت مكان ماما هتقول رافي ايه؟ لو انا ماما ايوه هيقول لي مش عايز اذاكر، اقول له ماشي يا حبيبي مش ما تذاكرش يا حبيبي. لو انت عايز تنصح نصيحه لماما هتنصح ماما بايه؟ انصحها ان هي ما تذاكرليش. هتنصحها ما تذاكرلكش، بس برضه لازم تذاكر شويه يعني. ما انا بذاكر شويه بس يعني بتعب بسرعه. انا عارف احنا هنذاكر ماشي عشان لما نكبر نعرف نشتغل شغلانه هتنفع كده. ما انا هعرف اجيب منين؟ انت نورتني جدا، انا مبسوط اني اتعرفت عليك. وهتسمح لي امشي ولا لا؟ ماشي. ينفع امشي؟ اه. شكرا، نورتنا في برنامج ممكن نتعرف على اذنك.